ثلاثة. السلام عليكم أعزائنا التلاميذ. اليوم غادي نواصل إن شاء الله الدرس ديالنا في الاشتقاق والتأويل الهندسي. الاشتقاق والتأويل الهندسي dérivabilité et interprétation géométrique. Donc l'interprétation géométrique, donc qu'est-ce que c'est que il y a un dérivé. Donc les dérivés هما اللي كيورينطيو لينا لا كورب ريبريزونتاتيف فين غادي نمشيو، واش هو كرواسون لا فونكسيون واش ديكرواسون ديكرواسون، واش كاين عندها دي طونجونت، واش كاين عندها دي زوبليغ تو سا. دونك غادي نشوفو اليوم واحد لابارتي في الدرس هذا ديال الديريفابيليتي ونشوفو التأويل الهندسي ديالو، ستادير l'interprétation géométrique. Alors, on commence par soit f est une fonction définie sur un intervalle ouvert. Un intervalle ouvert, علاش باش ما نطيحوش في البروبليم ديال كما قلت لكم ديك المره في لا ديريفي يكون لتحت في الا كان عندنا شي كسر ولا شي حاجه فراكسيون، دونك تكون عندنا زيرو بو ايفيتي هذاك لو زيرو. دونك اون دي كو اف est dérivable en x0 si seulement si اذا وفقط اذا كانت عندك ليميت ديال f de x moins f de x0 sur x0 lorsque x tend vers x0. هذه كتسمى un nombre dérivé اللي هو كنرمزو ليه ب f prime. Donc f prime de x 0. Donc هذا كنقولو le nombre dérivé de f. Donc le nombre dérivé de f عندنا plusieurs situations. Donc كاين à droite, كاين à gauche, كاين des cas particuliers. Donc غادي نشوفو la droite et après نديرو واحد exemple ولا غنشوفو la gauche. Donc f est dérivable en x0 à droite lorsque l'intervalle x0. Donc là je كتبنا هذا à droite de x0. Donc la droite de x0 x plus alpha moins un nombre quelconque si seulement si limite lorsque x tend vers x plus, donc x supérieur à x0, c'est-à-dire la droite de x0. Donc la limite f de x moins f de x0 sur x moins x0 égale à 1. Un nombre réel défini. Donc là, c'est un nombre, c'est un dérivé à droite. Donc à droite, on va f prime d, c'est-à-dire f prime. Donc la dérivabilité en x point à droite de x point 0. Donc on dit que f, donc on dit que f admet une demi-tangente à droite le point. Donc le point à droite, donc la droite c'est le donc c'est une demi-tangente. Donc admis en point, le point نسميوه هنا m، عندها x0 ليماج ديالها. دونك هنايا عندنا واحد المماس اللي هو هذا باغ اكزومبل، هذاك x0 ليماج ديالو فيكتور 0. دونك هنايا هادي هي لو بوان، دونك هذا فيغ لو هو. دونك مماس باغ اكزومبل اون سيبوز كو هذا هو سي اف. دونك هذا هو سي اف. دونك هذا هو سي اف، يعني لا كورب ديال اف، يعني صدر منحنى ديال اف. دونك هذا مماس لي وكيشوف الفوق. دونك لا دروات ديال اكس 0. دونك لا دروات ديال اكس 0 هذا هو المماس ديالو. دونك لو كويفيسيون ديريكتور ا، هاد ا اللي كنلقاوها سي لا ليميت فيني، بقى واحد نومبر ماشي بلوس لانفيني وماشي موان لانفيني. دونك نقولو سي ان كويفيسيون ديريكتور. من بعد غادي نشوفوها ونشوفو ليكواسيون ديالو علاش ديريكتور. دونك سي اون دروات. دونك اون دومي طونجونت ا دروات ديال اف دي اكس 0، اون دومي طونجونت ماشي كلها. دونك غير اون دومي ديالو اللي هو هنا سوا طالع الفوق سوا طالع هنا، نشوفو ا دروات و ا غوش. دونك اون دومي ا دروات اف au point x0 f de x0, le coefficient directeur le voit A. Donc l'équation d'équation y égale à f' de d x0 x moins x0 plus f de x. من جاتنا هذه
دونك هذه هي إيكغيك. دونك غادي نشدو هاد لابارتي اف دو إكس، دونك هي هادي، نعطيها لكم من إكسبليكاسيون. دونك عندك اف دو إكس موان اف دو إكس زيرو sur x moins x0 égale f prime قلنا droite de x0 à droite. Donc غادي نديو هذه كاملة هنايا، عندك f de x moins f de x0 égale f prime de dx0 multiplié par هذا، donc x moins x0. alors غادي نديو هذا هنا، donc f de x égale f prime à droite de x, x moins x0 plus نديو هذا هنايا اللي عندي هو f prime de x0. دونك هاد y هي هاد f de x هي y. دونك هادي هي ليكواسيون، هادي هي ليكواسيون ديال دومي طونجونت à droite. دونك إلا خرج عندك une limite finie، يعني ان نومبر ماشي بلوس لانفيني ماشي موان لانفيني. دونك في هاد الحالة كنقولو ادمي اون دومي طونجونت ا دروات. دونك اون دومي طونجونت ا دروات دو اكس زيرو. دونك ليكواسيون ديالو هي هادي. وعندك راه شحال من التلاميذ كيتصيدو انه كيجي هنا كيدير اف دو اكس دو اكس زيرو، هنا راه ديريفي. الا ما عقلتيش عليها رجع انت غير لهادي، رجع هادي اف دو اكس موان اف دو اكس زيرو سور اكس موان اكس زيرو وضربها في هادي، ضربها في هادي، ضربتي في هادي وغدي هادي عند هادي. دونك هي اف دو اكس زيرو، دونك هادي هي اف دو اكس زيرو هنا ديريفي. فاهمين؟ دونك هنايا حنا كانت عندنا اون ليميت فيني، يعني كاين عدد، كاين ان كا بارتيكوليي غادي ندوزو ليها اللي هي الا كان ا باغ اكزومبل زيرو. إلا كان أ إيكال زيرو، دونك في هاد الحالة شنو غتكون؟ إلا كان أ زيرو اللي عندنا هو هذا، هو هذا إيكال زيرو، دونك هادشي كلشي مشى زيرو، غتبقى عندك غير هادي. دونك اف دو إكس إيكال اف دو إكس زيرو. في هاد الحالة اش غادي نقولو؟ غادي نقولو أون دي كو اف أدمي أون دومي طونجونت أوريزونتال، أون دومي طونجونت أوريزونتال أ دغوات، أوريزونتال يعني هكذا زيرو. إلا كان زيرو ندوزو نقولو هنا مثلا اون دومي طونجونت أوريزونتال يعني هكذا أ دغوات أو بوان إكس زيرو. دونك بحال كان عندي هنايا وهذا طونجونتال هكذاك. دونك أدمي اون دومي طونجونت أوريزونتال يعني باغاليل مع المحور ديال أفاصيل، يعني باغاليل بحال قلتي اون دغوات هكذاك هذا، هنا غادي ناخدو غير اون دومي دغوات اللي هي داك يقدر يكون عندنا هنا هكذا، دونك في لا دروات ديالو. دونك هنا اون دي كو اف ادمي اون دومي طونجونت اوريزونتال ا دغوات او بوان اكس زيرو اللي هي ليكواسيون ديالها هي اللي قلنا اللي جات. دونك اف دو اكس ايكال هادي هي ايكغيك. دونك ليكواسيون ديالو هي ايكغيك ايكال في زيرو. لو بغيت تعرف دي كا بارتيكولي هنا غتكون عندي زيرو، دونك هذا كامل مشى غتبقى عندي ايكغيك ايكال اف دو اكس زيرو. دونك هنا كنقولو ادمي اون دومي طونجونت اوريزونتال في الحالة. فاهمين؟ الوغ هادي لو كا بارتيكولي ديال هادي. دونك تخوازيام كا كاين عندنا دونك قلنا فيني، عندنا اون ليميت فيني وخدينا كا بارتيكولي ايكال زيرو. دونك هنا إلا كانت عندنا ليميت انفيني سوا بلوس لانفيني ولا موان لانفيني، دونك غادي نشوفو الكا ديال بلوس لانفيني وغندوزو الكا ديال موان لانفيني. دونك تخوازيام كا نقولو ليميت اف دو اكس موان اف دو اكس زيرو lorsque x tend vers x 0 plus c'est-à-dire اليمين ديال هذا ديال x 0 يقرا بلوس لانفيني. إلا كانت بلوس لانفيني دونك اف في هاد الحالة شنو كنقولو؟ اف ني با ديريفابل. دونك هنا في هاد الحالة كنقولو ديريفابل، هنا في حالة ملي كطون فيغ لانفيني ولا موان لانفيني اف ني با ديريفابل او اكس 0. دونك في هاد الحالة كنقولو ني با ديفيني. وشنو ليكواسيون ريبريزونطاتيف ديالها؟ دونك ليكواسيون ريبريزونطاتيف ديال هادوك ليكواسيون ديال سي اف،
Donc ça admet une demi-tangente verticale à droite, en x0, f de x0, dirigée vers le haut. باش عرفنا dirigée vers le haut. Donc منين تعرفوه dirigée vers le haut من هذه الطريقة. Donc هذه plus l'infini وعندك x0 وفين مشى plus l'infini. Donc عندهم le même signe. Donc le même signe vers le haut. Donc هذا كيشوف الفوق. Donc ملي كيكون tend vers l'infini, donc هاد demi-tangente verticale, dirigée vers le haut. Dirigée vers le haut, علاش؟ لأن x tend vers plus l'infini, 0 à droite, et عندهم tend vers plus l'infini. Donc هنايا plus à droite de x0, c'est-à-dire positif, وعطاتنا limite positive. Donc positif غيكون sens طالع الفوق. فاهمين؟ Quatrième cas, lorsque limite de f de x moins de x0 sur x moins x0, lorsque x tend vers x plus l'infini, positif, x supérieur à x0, c'est-à-dire x0 à la droite. Donc la droite c'est-à-dire signe positif, هنا خرجت عندي signe négatif. Donc limite خرجت négatif. عكس ديال هاد الحالة. Donc خرجت limite ديال f دي واش غادي نقولوا في هاد الحالة؟ غادي نقولوا عندك لا ميم شوز f n'est pas dérivable en x0. Donc ماشي dérivable. إلا بغيتها تكون dérivable خص تخرج عندي a. ولا تدخل عندنا زاد دوك تخرج عندي a. تخرج عندي واحد العدد. إلا قلت limite f de x moins f de 2, par exemple, lorsque x tend vers 2 positif, sur x moins 2, que je t'ai plus l'infini, ou le moins l'infini. Donc là, f de l'hala n'est pas dérivable en 2. Mais c'est dérivable. Quand je t'ai 3 ou 4 ou 5 ou le racine carré, je t'ai on dit dérivable. Donc je t'ai l'infini, le moins infini, on n'est pas dérivable. Donc, في الحالة كنقول f n'est pas dérivable à droite avec 0. Donc, f, la courbe représentative, c'est-à-dire la courbe المنحنى يقبل نصف مماس vertical تا هو ولكن dirigé vers le bas. علاش dirigé vers le bas؟ هو dirigé vers le bas. Donc, منين غتجيبوها dirigé vers le bas؟ كيما شفنا هنا. Donc, dirigé vers le bas. Donc, عندي هذه lorsque x tend vers x0 positif, وخرجت لي limite l'infini moins l'infini, donc avec plus un moins, donc plus un moins, donc هنايا dirigé vers le bas. تعقلوا عليها إلا كان عندهم le même signe كنقولوا dirigé vers le haut، كان عندهم le même signe مختلفين كنقولوا dirigé vers le bas. فوق عندهم le même signe، تحت dirigé مختلفين لي سين ديالهم. دونك هو هذا دونك dirigé vers le bas دونك عندهم الميم سين. dirigé en bas دونك لي سين ديالو مختلفين. دونك هذا فيما يخص لا دروات دونك ليميت ا دروات. دونك غادي نشوفو لا بارتي الثانية هي ليميت ا غوش. دونك لي ميم كا لي ميم سيتوياسيون. دونك غادي نشوفو f soit f est une fonction définie sur l'intervalle ouvert. x0 appartient à i. On dit que f est dérivable en x0 si seulement c'est limite de f de x moins x0 moins sur x moins x0 égale à f prime de x. C'est appelé le nombre dérivé. Donc f est dérivable en x à gauche. À droite, on dit à gauche. Pardon. À gauche, lorsque x moins alpha, là, ناخدو واحد العدد x 0 وهنا موما واحد العدد دونك هنا l'intervalle ouvert si seulement si limite lorsque x tend vers moins x moins 0 ça veut dire x
انفيريور اكس زيرو، سيتادير على لاغوش ديال زيرو. ملي كنقولو على لاغوش كنديرو اصغر من، كنقولو لا دروات كنقولو اكبر من. دونك ليميت ايكال ا، دونك واحد العدد دونك اللي هو نرمزو ليه حنا اوبليو دروات كنقولو اغوش. دونك اف بريم مشتقة ديال الدالة لاغوش ديال اكس زيرو اللي هي ا. دونك هنايا كنقولو on dit que c'est f admis une demi-tangente à gauche. Hein? Au lieu de droite, on voit à gauche. À gauche, en x0, f de x0, de coefficient directeur A. On a un 9 coefficient. Donc, on a y, كما قلنا هذه تجي منين جاتنا هذه؟ من هنايا. Donc, y égale f prime j de x0, x facteur de x moins x0 plus f de x0. دونك في هذه الحالة هذه قلنا كا بارتيكولي ما نهضروش على هذا لأن لوغسكو إكس طون فيغ إكس زيرو سيتادير إكس انفيريور إكس زيرو إيكال زيرو. دونك أون دي كو إف أدمي أون ديمي طونجونت أوريزونتال à gauche. À gauche. Au point x0 lorsque y égale à f de x0. La même chose بحال l'autre. غير هذيك à droite أخرى à gauche. دونك هذه حالة عادية كيما لا دروات إلى غوش. إلا فهمتو لا دروات لا ميم شوز وصلنا لا غوش. دونك ندرسو التروازيام كا lorsque limite f de x moins f de x0 sur x moins x0 lorsque x tend vers moins c'est-à-dire x inférieur à x0. ملي كنقول موان صغر من في هذه الحالة lorsque f de x moins f de x0 sur x moins x0 égale plus l'infini. Donc f هنا في هذه الحالة n'est pas dérivable en à gauche de x0. n'est pas dérivable. Donc إلا كانت non dérivable donc عندك هنا السين négatif وهنا السين بوزيتيف. كيف غيكون؟ Donc là, f admis une demi-tangente في الحالة هذه. f admis une demi-tangente verticale à gauche. Donc plus de droite, comme vous à gauche. À gauche, fx0, f de x0, dirigé vers le bas. Vers le bas. علاش؟ لأن lorsque x tend vers x0 moins هي هادي moins وخرجت هذاك بلوس. دونك عندهم دو سين مختلفين إذا كنقولو لتحت. فاهمين؟ دونك أوليو باش نديرو هذا على اليمين غادي يكون عندي على اليسار. دونك هنايا غادي نقولو ثاني هنايا هو الماس الديمي-طونجونت على اليسار ديال اكس زيرو. دونك هنا في هاد الحالة هادي نقولو فيغ لو با. دونك عندهم دي سين مختلفين. قلنا إلا كانوا عندهم سين مختلفين دونك فيغ لو با c'est-à-dire moins le plus إذا كان عندك اكس زيرو. دونك هنا غنوريوها اكس زيرو وهنا لانفيني. واش لانفيني ولا موان لانفيني؟ دونك x0, gauche à droite, à gauche à droite. Donc là, vers le bas. Donc lorsque moins plus ou le plus, le moins, donc vers le haut. Donc c'est-à-dire, عندهم des signes مختلفين نقولوا هذا كيشوف الفوق. إلا كانوا عندهم des signes بحال سواء بوزيتيف ولا نيجاتيف كيكون لو هو vers le haut الفوق. دونك في هذه الحالة نقولوا اف. دونك في هذه الحالة هنا كنقولو دونك هذيك كنقولو سي اف ولا لا كورب ريبريزونتاتيف ادمي اون ديمي طونجونت فيرتيكال ا غوش ديريجي فيغ لو با باسكو لي سين مختلفين. دونك هنا كنقولو المنحنى يقبل نصف مماس عمودي على اليسار ديال اكس زيرو دو اكس زيرو موجه نحو أسفل لأن عندهم إشارات مختلفين. دونك إلا عندهم إشارات مختلفين دونك مع داك الليميت اللي طحنا فيها ليميت ومع العدد اللي غادي يمشي
لي طون فيغ اكس 0. لوغسكو اكس طون فيغ واحد العدد، دونك هذا العدد شوفوا الاشاره ديالو واش هو على اليمين على دروات. اذا كان على اليمين فيغ لوبا مع خرجت الليميت موان لانفيني فيغ لوبا، كان هو على اليسار وخرجت بلوس لانفيني دونك فيغ لوبا، كان هما بجوجهم اشاره ديال على اليمين والاشاره بوزيتيف لانفيني بوزيتيف دونك فيغ لو هو، كانوا بجوجهم نيجاتيف يعني اليسار ونيجاتيف دونك فيغ لو هو. دونك في هذه الحاله نقولوا هنا كاتريام كا، دونك لوغسكو اكس طون فيغ اكس à gauche, donc lorsque f de x moins f de x0, x sur x moins x0, il y a la moins l'infini. Donc f de الحالة n'est pas dérivable. Maintenant, avec plus l'infini ou le moins l'infini, n'est pas dérivable. Donc, في هذه الحالة نقولوا la courbe représentative المنحنى الممثل للدالة f يقبل نصف مماس عمودي à gauche. في الحالة كتكون عندي x à gauche, donc dirigé vers le haut. علاش لو هو؟ علاش لو هو؟ لأن عندهم دي سين بجوجهم نيجاتيف، يعني هذا لا غوش وخارجه موان لانفيني، دونك لا غوش وخارجه موان لانفيني، قلنا لا غوش وخارجه موان لانفيني vers le bas. Donc هذه هي ديريفابيليتي ولا انتربريتاسيون جيومتريك. دونك هنا كنقولوا هذا علاش كيدير هاد الديريفي وهادشي باش نوجهوا داك لاكورب ريبريزونطاتيف. باغي نرسموا واحد لاكورب ماشي غادي نجيو نتصافحوا نرسموها هكذاك، حيت كاين عنده دي دروات، كاين عنده دي زوبليغ تو سا. غنشوفوا هادشي هذا اللي بغاوش انفيني. دونك غادي نشوفوا واحد اكزرسيس صغيور باش تفهموا ونطبقوا الفهم مزيان. السلام عليكم. غادي نشوفوا ان شاء الله واحد التمارين تطبيقيه ديال لي ديريفابيليتي انتربريتاسيون لتقويه الفهم. دونك الانتربريتاسيون جيومتريك يعني قابل الاشتقاق والتأويل الهندسي. غادي نشوفوا اف سوا اف ديفينيسيون لانترفال 0 بلس لانفيني de f de x égale à racine carrée de x. Étudier la dérivabilité en A. Alors la dérivabilité en A, d'abord on a le domaine de définition ديال هذه. Donc quel que soit x appartient à 1 tel que. Donc تحت racine carrée c'est supérieur ou égal à 0. Donc domaine de définition في الحالة اللي هو 0 plus l'infini. هو الدومين اللي عاطينا نخدمو. Alors بغينا نشوفو la dérivabilité en 1. Donc شنو نديرو limite lorsque x tend vers 1. Donc A غادي نكون فيها كنا قلنا 0 نديرو 1 donc union de 1 plus l'infini. حنا غادي نشوفوها ديريكتومون. Donc f de x moins f de 1 lorsque x moins 1. Alors f de x هي شنو هي racine carrée de x moins f de 1. On remplace f de 1 هي 1 sur x, donc pardon, donc égale limite lorsque x tend vers 1 f de x اللي هي racine carrée قلنا ديال x on remplace f de 1 اللي هي f de 1 égale à 1 donc racine carrée de 1 هو 1 donc moins 1 sur x moins 1. alors في limite اش كنجيو remplacer ديريكتومون بدا نرومبلاسيو باش تشوفوا واش غيخرج عندنا فورم ديال انترميني ولا. الا قلنا ا رومبلاسينا ب ا هنايا موان 1 دونك راسين كاري دو ا ديال 1 موان 1 دونك رومبلاسي اكس موان 1 هي 1 موان 1 دونك 0 سور 0. هنا طحنا في فورم انديترميني. دونك فورم انديترميني في هاد الحاله شنو خصنا نديرو؟ دونك غادي نشدو عندنا راسين كاري هنا غادي نديرو لو كونجيغي. دونك ايكال ليميت lorsque x tend vers 1 donc ديال racine carrée ديال x moins 1 غنضربو في الكونجيغي ديالو هو racine carrée ديال x بلس 1 كيما ضربنا لتحت غنضربو الفوق. ضربناه الفوق باش نبين لكم مزيان هذا
تفهموا لان بعض المرات كتقول كونجيغي كتضربها في الفوق وتنسى لتحت يعني بحال ما درتي والو. وغادي نضربو هنا في الراسين كاري ديال اكس بلس هذا هو الكونجيغي ونقسمو عليه راسين كاري ديال اكس بلس 1. دونك هنا راسين كاري ديال اكس فاش كتفكركم في ا متطابقه الهامه لونتيترال ا موان بي ا بلس بي هي ا او كاري موان بي او كاري، هي هذه اللي غنطبقو. دونك ا هي هذه بي هي هذه. دونك ليميت lorsque x tend vers 1 ديال x à la puissance 2 racine carrée moins 1 à la puissance 2 sur x moins 1 في racine carrée ديال x plus 1. دونك هنايا égal limite lorsque x tend vers 1 x à la puissance قلنا racine carrée ديال x لو تو على بويسونس 2 هو راسين كاري ديال اكس. عندكم تصيدوا في هذه لان الا كان عندك الراسين كاري ديال اكس داخل لو كاري داخل يعني كان بوزيتيف، دونك هنايا كتكون لا فالور ابسولي ديال هذه ما كتساويش هذه لو تو او كاري ما كتساويش هذه الراسين كاري ديال اكس داخل الا كان في حاله اكس بوزيتيف. دونك في هذه الحاله كنديروا لا فالور ابسولي القيمه المطلقه ديال هذه ما كتساويش هذه حالة وحدة إلا كان إكس بوزيتيف. ألوغ قلنا هنايا إكس هي إكس موان زان على إكس موان زان الراسين كاري ديال إكس بلس 1. دونك هنا في هاد الحالة دونك إكس موان إكس وعندنا الفوق وعندنا التحت. دونك هذا هو علاش درنا حنايا لو كونجيغي باش نطيرو هاد التحتاني باش ميبقاش عندنا مشكل فيه. هذا هو اللي درنا حنا كونجيغي. دونك هي غتبقى عندك هي الليميت لوغسكو اكس طون فيغ 1 دونك هنا عندك باش تضرب هذه تقول راه ما عندي والو هنا عندك هنا 1 بحال هادي فوا 1 ضربتي الى هذا وضربتي الى هذا بقى عندي هذا دونك هي الراسين كاري ديال اكس بلس 1. دونك هنا في هاد الحاله عندي الحق نعوض ليبر ما عندي حتى شي مشكل ما عندي مشاكل. دونك مع المقام يعني 1 sur 1 plus 1 هي 1 sur 2. Donc f prime de 1 هي اللي قلنا دابا خرجناها نمسح هذا قلنا f de x moins f de 1 sur x moins 1 هي sur moins 1 هي الديريفي ديال 1. دونك هي هذه اللي عندي هنايا. دونك لو ديريفي ديال اف دو 1 ايكال 1 دومي. دونك هنا غادي نقولو اف اي ديريفابل او اكس 0 ايكال 1. سي بون هذه هي لا ديريفابيليتي. غادي نشوفو واحد ليزيكزارسيس وحدين اخرين باش تفهمو مزيان. غادي نمسح هادي هنايا غادي ناخدو اف دو اكس égale x au carré plus x de l'étudier la dérivabilité ديالها en x0 égale 1. Donc طبقوا القاعدة limite lorsque x tend vers 1 f de x moins f de 1 sur x moins 1. Donc alors égale limite lorsque x tend vers 1 del f de x on va remplacer x au carré plus x f de 1 on remplace f de 1. On va calculer f de 1 شنو هي f de 1 شنو هي نرمبلاسيو هنايا اللي هي a au carré plus 1 اللي هي 2. دونك هي moins 2 sur x moins 1. فاهمين؟ فوالا
هذا الليميت. في هذه الحالة غادي ندير رومبلاسي. إلا رومبلاسينا هنا 1 au carré plus 1 moins 2. On a 1 moins 1. Donc 1 au carré il y a 1. Donc il y a 1 plus 1 moins 2 sur 0. On va dire 1 plus 2, 1 plus 2. Donc 2 moins 2 il y a 0 sur 0. Donc forme indéterminée. Donc في هذه الحالة شنو غادي نديرو؟ سوا غادي نديرو أوكليديان سوا غادي نديرو لا ديفيزيون أوكليديان سوا غادي نديرو دلتا سوا. دونك إكس زيرو إلا بوغ إيفيتي هاد الراسين غنديرو إكس أ موان دو. دونك دلتا إيكال زيرو نشوفو واش غتخرج عندي. دلتا إيكال 1 au carré moins 4 fois moins 2 اللي هي 1 plus 8 اللي هي 9. دونك عندي الحل الأول هو موان 1 بلس الراسين كاري ديال 9 هو الراسين كاري ديال 9 سور 2 هي واحد. دونك هي واحد هي موان 1 بلس 3 سور 2 دونك اللي هي 2 سور 2 اللي هي 1. هذا الحل الأول. الحل الثاني هي موان 1 مور راسين كاري ديال 9 سور 2 زا اللي قلنا هي فوا 1 اللي عندها فوا 1. دونك هي فوا 1. دونك عندك 1 موان 1 موان 3 سور 2 هي موان 4 سور 2. موان 4 سور 2 هي موان 2. دونك عندك جوج حلول اللي هي إكس موان 1. هنا اش غنديرو؟ غنديرو إكس بلس 2. فاهمين؟ دونك هادي سوليسيون ديال داتا. اللي بغا كيفهم في أورنر يدير أورنر، اللي بغا يدير كاس لا ديفيزيون أوكليديان ديال لو نيميراتور سور لو دينوميناتور راه بحال بحال. دونك دلتا بالنسبة لينا دلتا راه مزيانة. الوغ قلنا شنو غادي ديرو هنا ليميت. الوغ ليميت لوغسكو إكس طون فيغ 1 ديال اف دو إكس نعوضوها هنايا موان اف دو 1 sur x moins 1. Alors on va remplacer بال limite lorsque x tend vers 1 ديال x moins 1 fois x plus 2 sur x moins 1. Donc نسمبليفيو هادي. دونك هنا باش نحيدو داك الزيرو قلنا الزيرو تحت نحيدوه مع هذاك هادي مع هادي باش بقى عندي هنايا ونديروها بالحمار باش تعرفوها ليميت lorsque x tend vers 1 بقى عندي الفوق هو x plus 2 وتحت بقى عندي 1. دونك ما عندي من ندير بين هنا كان البسط عندي 5 نقدرو نقولو 5 على 1. ممكن حنا مناخدوهاش. دونك غادي نبدا عندي الحق نرومبلاسي اللي هي 1 plus 2 هي 3. دونك ليميت lorsque f de x moins f de 1 sur x moins 1 lorsque x tend vers 1 égale à f prime de 1 égale 3. Donc في الحالة نقولو f est dérivable en 1. C'est bon. هذا نشوفو l'exercice وندوزو l'exercice الثاني. غادي نمسح هادشي. غادي ناخدو ان لوطخ اكزارسيس اللي هو اف دي اكس ايكال الراسين كاري ديال اكس موان 1 ديريفابيليتي في 2 ايتيدي لا ديريفابيليتي اون 2. دونك هنايا نديرو ليميت قاعدة توجور قاعدة هي اف دو اكس موان اف دو 2 sur x moins 2 égale. Donc limite, lorsque x tend vers 2, donc on va remplacer au lieu x moins 1 carré moins. Donc on remplace f de 2, calcule f de 2, il y a racine carrée de 2 moins 1, il y a 1. Donc il y a 1. Lorsque x tend vers
2. Alors, هذه ليميت lorsque x tend vers 2 ديال الراسين كاري إلا رومبلاسيت 2 هنا غتعطيني دونك هي غتعطيني 2 موان 1 الراسين كاري موان 1 سور 2 موان 2 واش غتعطيني؟ هنا 2 موان 1 هي 1 الراسين كاري ديال 1 هي 1 1 موان 1 هي 0 وهنايا 0 دونك فورم انديتيرميني. باش نهرب على الفورم انديتيرميني شنو غندير؟ غادي نورمالمون عندنا راسين كاري هنا غادي ندخل في نديرو في الكونجيغي دونك اون ابليك اكس موان 1 راسين كاري موان 1 فوا الراسين دونك غادي نديرو هادي باش تفهموها عاوتاني اكس موان 2 وغادي نضربو في الكونجيغي ديال هادي شنو هو اكس موان 1 بلس 1 على اكس موان 1 راسين كاري بلس 1 دونك ضربناه فيها الكونجيغي وقسمنا عليه باش منطيحوش دونك عندي ضربت فيه وقسمت عليه باش ميبقاش عندي مشكل. دونك قلنا ليدونتيتي روماركابل اللي هي ا موان بي توجور تكونوا حافظينها اللي هي ا كاري موان بي كاري بالطريقه الهامه اللي هي ا ناقص بي فاكتور يعني عامل ديال ا بلس بي هي ا مربع ناقص بي مربع هذه خصكم محفوظه. دونك هنا غادي نديرو ليميت لوغسكو اكس طون فار 2 دونك هادي في هادي دونك هي اكس موان 1 راسين كاري لو تو او كاري موان 1 او كاري ا او كاري ناقص بي او كاري على اكس موان 2 على الراسين كاري ديال اكس موان 1 بلس 1 في هادي. الوغ هنا شنو يعطيك هنا قلنا كلشي اللي تحت الراسين كاري وخارج لو كاري كنخرجوه على برا اكس موان 1 موان 1 سور الوغ هنايا قلنا اف دو 2 هي 1 اف دو 2 دونك عندك هنايا اكس موان 2 الوغ الراسين كاري ديال اكس موان 1 بلس 1 الوغ هنايا هادي و هادي دونك عندي ليميت دونك ليميت لوغسكو اكس طون فار 2 دونك هنا غادي نرومبلاسيو لا رومبلاسينا هنا غتعطيني 2 على دونك هنايا بلس لانفيني مع موان 2 هي بلس لانفيني باردون 2 مع 2 طون فار دونك 0 اكس 2 مع موان غنرومبلاسيو 2 ناقص 2 هي 0 دونك 0 موان 1 دونك هنايا 2 موان 1 هي 1 دونك الراسين كاري ديال 1 بلس 1 هي 2 دونك 2 فوا 0 دونك 0 إلا كان بوزيتيف دونك لأن الراسين كاري لأن إكس موان 1 سوبيريور إيكال 0 دونك إكس سوبيريور إيكال 1 دونك إلا كانت إكس سوبيريور إيكال 1 فهي الدومين دو ديفينيسيون ديالها الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو 1 بلس لانفيني دونك لأن إكس طون فار 2 غادي يكون جي في الجهة ديال لي بوزيتيف ديال لي سونس بوزيتيف دونك لأن الانترفال غادي من 1 2 بلس لانفيني دونك لوغسكو إكس طون فار 2 راها بوزيتيف دونك في هاد الحالة غتولي عندي هنايا 0 بوزيتيف دونك هنايا دونك مغاديش الحق ندير هاد ليكريتور عقلو عليها راه مغاديش الحق ندير هاد ليكريتور غنوريها لكم غير سامبلي هادي غير سامبوليك باش تفهموها مي هنايا غتجي تا ديريكتومون غتقول لي بلس لانفيني ولكن واش لي بلس لانفيني وتسكت عليه غتقول لي كار تجي هنايا غدير لي كار ليميت لوغسكو اكس طون فار 2 ديال هادي هو 0 ياك ليميت ديال راسين كاري ديال اكس موان 1 بلس 1 لوغسكو اكس طون فار 2 هذيك 2 موان 1 هي 1 بلس 2 هي 2 دونك 2 فوا 0 هي 0 و 0 طون فار لو سونس بوزيتيف دونك إلا كان 1 على 0 دونك 1 على 0 بوزيتيف دونك هي بلس لانفيني هاديك ما نديرهاش هنايا غنجي مباشرة وغندير ليه بلس لانفيني ولكن تعطيه ليكسبليكاسيون على سنة غادي ليكسبليكاسيون على ديك النقطة ديالها نقول لك غنقلتيه أكتر ملي غتقول لي بلس لانفيني غتقول لي كار كيما نقول كار ليميت ديال هادي طون فار 0
lorsque x tend vers plus 2 والليميت ديال هذه حيت عندنا جوج الحدود واحد في واحد دونك هنايا 2 دونك 2 فوا 0 هي 0 دونك 0 دونك بحال قلتي 1 سور 0 ولكن فين شنو الاتجاه لأنه عندنا اتجاه بوزيتيف لأن هذا x ديما عندهم لي بوزيتيف حتى بالراسين كاري دونك اتجاه بوزيتيف دونك بلوس لانفيني فوق دونك في هذه الحالة نقولو f n'est pas dérivable en x 0 égale à 2 donc لا تقبل اشتقاق في x 0 égale à 2 هنا إلا عرفتو قلتو f de x moins f de x 0 sur x moins x 0 lorsque x tend vers plus l'infini نقولو هنا بلوس هنايا لأن في سونس بوزيتيف وعندنا الليميت بلوس دونك هنا اش admis une demi-tangente à droite de 2 demi-tangente لأنه يكون هنا هو 2 demi-tangente à droite de 2 فين نتوجه؟ نتوجه للفوق لأن عندنا بوزيتيف ونرجع عندي هنايا بلوس لانفيني قلنا اكس 0 باردون اكس 0 بلوس و بلوس دونك هنايا فيغ لو هو هذا ميم سين دونك فيغ لو هو في 2 هو غادي فوق هكذا دونك غادي يكون عندك هنايا هذا هو راس هذا هو السي اف ريبريزونطاج دونك لو دروات ديالو هو هذا غيطلع الفوق هذا ليكزيرس دونك اف ني با ديريفابل في هذه الحاله دونك عندها تقبيل واحد نصف مماس على اليمين ديال جوج موجه الى الاعلى غنشوفو ليكزيرس الاخر الاخير واش تكونوا فهمتوا هذا شويه غادي تجيبوا راسكم معايا فيه باش نتفاهموا عليه مزيان دونك اف دو اكس ايكال سينوس ديال اكس troisième application, le f de x égale à sinus de x, étudie la dérivabilité en x 0 égale à 0. Donc, on a une limite. Lorsque x tend vers x sur 2, alors f de x moins f de pi sur 2 sur le x moins pi sur 2. Il y a sinus de x moins sinus de pi sur 2 sur x moins pi sur 2. Limite bien sûr. pi sur 2. Donc قلنا في الدائرة المثلثية عندك كوسينوس وهذا اللي هنا هوريزونتال فيرتيكال هو السينوس ديال اكس وهذا هو اكس دونك هذه الزاوية ديال اكس هو هذا باغ اكزومبل دونك عندك هنايا بي سور 6 الربع هو بي سور 4 هذا 60 درجة اللي هي بي سور 3 دونك 90 درجة اللي هي بي سور 2 وانت غادي الدائرة دونك عندنا كوسينوس يساوي هنا الشعاع إيكالا 1 دونك هنا السينيس إيكالا 1 دونك السينيس ديال بي سور 2 هو 1 في هاد الحالة هو السينيس ديال بي سور 2 اللي هو 1 دونك هنايا اللي هو 1 وحيت علاش لأن هنايا 0 هنايا 1 هنايا موان 1 وهنا 1 هذه الدائرة المثلثية السيركل تريغونومتريك كوس ديال 0 هو 1 دونك 1 1 موان 1 الاتجاه هنا باردون موان 1 هنايا كوس ديال 0 هو 1 دونك كنبداو نبدا من الزيرو تضاعف دونك عندك هنايا في هاد الحالة سينيس ديال بي سور 2 اللي هو 1 دونك هنايا غنديرو ليميت lorsque sinus lorsque x envers pi sur 2 moins 1 sur x moins pi sur 2 دونك في هاد الحالة غنرومبلاسيو ونشوف دونك في هاد الحالة غنديرو ليميت lorsque x tend vers pi sur 2 عندي sinus pi sur 2 moins 1 sur x pi sur moins sur pi donc le sinus ديال pi sur 2 هو 1 donc 1 moins 1 هو 0 pi sur 2 moins pi sur 2 هو 0
في هذه الحالة فورم انديتيرميني. إذا اش غادي نديرو؟ هنايا غادي نمشيو نديرو واحد القاعدة أخرى ما نديرش دابا غنديرو شونجمون دو فاريابل. شونجمون دو فاريابل. دونك اوبوز U هي x moins p sur 2 lorsque x tend vers p sur 2 يعني عندما تؤول x إلى p sur 2 يعني x هي égale à p sur 2 donc U tend vers 0. متفقين؟ alors هنايا donc U donc x شنو هي U plus p sur 2. غادي نجيو نعوضو هنايا غادي نديرو ليميت لوغسكو U مبقاش عندنا الفاريبل الجديد هو U طون فيغ 0. دونك سينيس غادي نعوضوها سينيس ديال اكس اللي هي U plus p sur 2 moins 1 sur U. دونك عندنا cercle trigonométrique. Donc le cercle trigonométrique اللي هو هذا عندك سينيس عندك كوسينيس وعندك سينيس ديال اكس. دونك هي عندنا U بلس دوك عندنا لونغل نقدر واحد لونغل اللي هي ديال U اللي هي لونغل جديد هذا هو لونغل جديد. دونك U بلس 2 sur 2 دونك هي دونك هنايا غادي ناخدو واحد لونغل اللي هي هنايا P moins X دونك المقابل ديالها هي P sur U دونك هنا P moins U يعطي هاد لونغل كاملة هي P plus U دونك هي هاد زائد النص ديال بلس 90 درجة. دونك هنايا بي مون سور 2 دونك ما متصوبش الرسم مزيان دونك هي هذا دونك نديرو هنا دونك غتجي هنا هي بي سور 2. دونك في هاد الحالة غنديرو لا بروجيكسيون ديالها السينيس ونديرو لا بروجيكسيون ديالها الكوسينيس. دونك هذا شنو هو؟ هذا صغيور. دونك في هاد الحالة شنو غادي يدير هنايا؟ السينيس ديال U سور بي سور 2 زائد دونك سينيس ديال U بلس بي سور 2 اللي هي ندير لا بروجيكسيون ديالها السينيس هو هذا لا بروجيكسيون ديالها هو هذا أو لا بروجيكسيون هنا درنا لا بروجيكسيون ديالها على كوس. دونك هاد الصغيور كيمثل سينيس وهاد الكوسي هاد سميتو كيمثل كوسينيس. دونك هاد لابارتي كلها الكبيرة هي الكوسينيس لأن تريونغل نعتبرو هذا هو لونغل باغ اكزومبل وهذا هو تريونغل. دونك الكوسينيس راه هو هذا. دونك الكوسينيس هو هاد لابارتي هو هاد هاد لابارتي على هادي. دونك ادجاسونت على ليبوتينيس. دونك عندك ديما هادي هي لونغل. دونك هذا هو لادجاسونت اللي هذا هو الكوسينيس وهذا المهم هذا هو لادجاسونت وهذا هو ليبوتينيس. دونك الكوس دونك إلا زدنا درنا بي سور 2 درنا بالدورة ديال 90 زائد هادي اش كيعطينا؟ كيعطينا كنوليو نطيحو في هادي. دونك هذا هو القيمة ديال الكوس. دونك اش غتولي عندي هنايا؟ تولي عندي هنايا هو الليميت لوغسكو U طون فيغ 0 ديال الكوسينيس ولكن في اتجاه بوزيتيف. دونك الكوسينيس ديال U موان 1 sur U. Alors c'est bon. Donc sinus ديال P sur 2 donc cos ديال U moins 1. alors حنا كنعرفو شنو كنعرفو على الكوس. دونك عندنا كنعرفو على الكوس هو اللي lorsque limite ديال x tend vers 0 lorsque 1 moins cos de x sur x au carré égale à 1 demi. دونك هنايا عندي كوس ديال U moins 1 sur U. دونك هنا شنو خصني ندير هنايا في هاد الحالة؟ دونك غادي نضرب دونك هنايا غادي نجي ندير شونجمون. دونك هنا ليميت دونك غنضربو في U كوس ديال U moins 1 وغنضربو هنا في U. دونك U فوا U هي أو كاري
دونك غادي نخرجو هادي على بعض. دونك يو طون فيغ زيرو. الوغ هنايا عندي شنو عندي؟ نخرج دونك ليميت ليميت. دونك غادي نخرج هادي نقلب لهم الاشاره ديالهم نخرج على بعض. دونك مو اي تولي عندي هي ان مو كوس ديال اي سور اي او كاري لوغسكو اي طون فيغ زيرو. فاهمين؟ الوغ دونك في هاد الحالة نولي عندي جوج الحالات. دونك هنا عندي هنا الليميت دونك ديال موان اي دونك فوا ان موان كوس ديال اي سور اي او كاري. دونك هادي اش كتساوي؟ الليميت ديالها. دونك الليميت ديالها هي ان دومي. دونك ليميت ديال ان موان كوس ديال اي سور اي لوسكو اي طون فيغ زيرو هي ان دومي. هذه عندنا قاعدة عادية مستعملة او كاري باردون مستعملة. هذه دايما عندنا قاعدة. عندك هاد القواعد بجوجهم. عندك السينيس لوغسكو اكس طون فيغ زيرو سينيس ديال اكس سور اكس هي ان. لوغسكو اكس طون فيغ زيرو ديال ان موان كوس ديال اكس سور اكس او كاري هي ان دومي. هادو سون دي ليميت ايزيال يعني نهايات معتادة خصكم حافظينهم معروفين. دونك حنا باش نطيحو في هادي طحنا فيها هي ان موان كوس او سور اي او كاري اللي هي ان دومي. قلنا هي ان دومي. دونك عندك الليميت ديال او موان. دونك الليميت ديال او هي زيرو فوا ان دومي. ولا غتجي ديالها ديريكتومون غدير زيرو. قلنا الليميت ديال موان او خرجنا هادي. علاش خرجناها؟ باش نطيحو في هاد لا فورم. يعني نطيحو في النهاية المعتادة اللي كنتعوضو عليها في ليميت ايزيال. دونك خرجنا هاد اي خرجنا بإشارة موان باش تولي عندنا ان مون كوس اي سور اي او كاري. قلنا ضربنا في اي باش نطيحو في هادي. الوغ الليميت ديال البرودوي دونك ليميت قلنا ليميت ديال اف دو اكس فوا جي دو اكس هي الليميت ديال اف دو اكس في الليميت ديال جي دو اكس. اذا البرودوي ديال دو ليميت هو الليميت ديال دو برودوي. فاهمين؟ دونك هي هادي. هاداك الليميت ايكالا ليميت ديال موان او لوغسكو اكس او طون او طون فيغ زيرو فوا ليميت ديال ان موان كوس ديال او سور او او كاري. هادي طون. دونك حنا غادي نديرو هنايا او هي زيرو وهادي ان دومي ايكال زيرو. وتجي تعلل تقول كار. دونك كار عندنا ليميت كار لا ليميت ديال ان موان كوس او سور او كاري لوغسكو او طون فيغ زيرو كان عندنا. دونك زيرو فوا ان دومي ايكال زيرو. دونك في هاد الحالة اش غادي نقولو؟ غنقولو سيدي ليميت. دونك اف هنايا نقولو اف دي اكس يلا سينيس اكس اي دي ريفال اون اكس زيرو ايكال بي سور دو. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا في الدرس هذا ديال الاشتقاق، قابلية الاشتقاق والتأويل الهندسي. دونك نتمنى انكم تكونوا مزيانين. اللي يفهم شي حاجه راه كاين عندي صندوق الوصف. صيفط لي الايميل باش يفهم اكثر. صيفط لنا شنو الحاجه اللي ما فهمش ونعاودو نفهمو. ومازال غادي نديرو دي زيكزارسيس وغادي نشوفو هاد المسائل. كنتمنى انكم ديروا لايك سبسكرايب والى الملتقى ان شاء الله.